Bismillah. Alhamdulillahilladzi fataha lil 'uquli abwabal ma'rifah wa nawwara bil 'ilmi al quluba wal basaira wa rafa'ahu wa ahlahu darajatin fid dunya wal akhirah. Nahmaduhu hamdash syakirin wa nasta'inuhu isti'anatal muqirrin wa nastahdihi hidayatat talibin wa nastaghfiruhu istighfaral mudnibin. ونعوذ بالله من زلل الألسنة وفتن القلوب وسوء الأعمال وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة نرجو بها النجاة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأشهد أن نبينا وقدوتنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبيا عن أمته وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. يا أيها الحضور الكرام والسادة الفضلاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في هذه اللحظات المباركة أن نفتح هذا اللقاء العلمي بالترحيب القلبي بحضوركم الكريم في مجلس نجتمع فيه على مائدة العلم ونرتقي فيه بالفكر ونستضير بنور الإيمان والمعرفة طلبا للفهم الرشيد وسعيا للتأصيل السليم. ويزيد هذا اللقاء بهاء وقيمة أن يشاركنا فيه ضيف عزيز جليل ممن عرف بالعلم والحكمة والبصيرة والأمانة، وهو الأستاذ الفاضل عبد الله يسران، في برنامج علمي نرجو أن يكون مفتاحا للفهم وسبيلا للنضج الفكري ومصدر نفع للجميع. نتضرع إلى الله عز وجل أن يبارك لنا في أوقاتنا وأن يجعل هذا اللقاء مجلسا مشهودا بالخير موصولا بالنفع، وأن يرزقنا فيه علما نافعا وفهما راسخا وعملا صالحا متقبلا. وبهذه المناسبة فباسم اللجنة المنظمة نتقدم بخالص الشكر وجزيل التقدير إلى جميع الحاضرين والمشاركين على تشريفكم وتفاعلكم، سائلين المولى سبحانه أن يجعل هذا الفعالية بداية لفتوح علمية جديدة ومعالم ملهمة تثري تجاربنا العلمية والعملية. حسنا، لبدء الفعالية لنفتحها بقراءة بسم الله الرحمن الرحيم. لمتابعة الفعالية دعونا نبدأ بمجلس ختم القرآن الكريم. المجلس الأول، نتفضل لأخينا الفاضل معاذ الكوني مع المقرئ الأستاذ أندي محمد نور أتمة، فلفضيلتهما نتفضل عليهما مشكورين ومأجورين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنهم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المجلس الثاني المجلس ختم القرآن الكريم بقراءة الإمام ابن كثير المكي بروايتي البزي وقنفل. نتفضل لأستاذنا الفاضل الأستاذ عندي محمد نور أدنى مع المقرئ والمسند الأستاذ الفاضل عبد الله إسرار فلفضيلتهما نتفضل عليهما مشكورين ومأجورين.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيده في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ikhwan sekalian, para asatidzah, alhamdulillah baru saja kita mendengarkan ayat-ayat Al-Quran dalam proses khataman penyetoran qiraat Abdullah bin Katsir Al-Makki, dan sebagaimana yang antum telah dengarkan, untuk qiraat Ibnu Katsir sendiri memang ada beberapa hal-hal yang membedakan dengan qiraat yang lainnya, khususnya masalah takbir, dan ini dijelaskan oleh Imam Asy-Syafi'i dalam bukunya Hirzul Amani wa Wajhut Tahani fil Qira'at as-Sab'. Buku ini membahas tentang qiraat, 7 qiraat dan perbedaan-perbedaannya, dan beliau mengatakan wa fihi 'anil makki takbiruhum ma'al khawatimi qurbal khatmi yurwa musalsal. Jadi untuk qiraat al-Makki, ya, qiraat penduduk Mekah Ibnu Katsir dengan 2 riwayat Al-Basri dan Qubul memang memiliki ciri khas tersendiri, yaitu adanya takbir setiap penutup surah, dan itu dimulai sejak surah Ad-Duha. Sejak surah Ad-Duha sunnahkan untuk qiraat Ibnu Katsir, dan ini sudah diriwayatkan secara turun-temurun sejak Ibnu Katsir mempelajari atau menyetorkan qiraat ini. Makanya ini diantara ciri khas tersendiri untuk riwayat atau qiraat Ibnu Katsir. Kemudian yang kedua, ya, saya sebenarnya lupa kapan pertama kali di store qiraat. Tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, ya. Jadi 2 tahun yang lalu kita mulai mentor qiraat Ibnu Katsir. Sebelumnya ya Ustaz Ahmad sudah menyelesaikan beberapa riwayat qiraat Asim dengan Syu'bah dan Hafs, kemudian Nafi' belum, atau belum ya, pernah ya. Ya, kemudian yang sekarang qiraat Ibnu Katsir kurang lebih 2 tahun, dan khataman kita di hari ini di bulan Rajab, yang ketika saya melihat kembali sanad ini, ternyata kami juga secara pribadi menyelesaikan setoran ini di bulan yang sama, di bulan Rajab, tanggal 16. Kalau Pak Ustadz Atma hari ini di tanggal 20, ya, tanggal 20 bulan Rajab. Tentu ya, menyetorkan qiraat dengan sanad itu adalah satu pencapaian dalam bidang ilmu, dan sekali lagi kita bukan tujuan untuk memperbanyak sanad itu, memperbanyak ijazah, tapi yang paling penting adalah ilmu yang terkandung di dalamnya. Dengan adanya ijazah seperti ini, itu lebih menguatkan lagi keilmuan kita, apalagi Al-Quran itu kita sampai bisa mendapatkan, dan riwayat yang sampai kepada kita disampaikan dengan ya secara turun-temurun, dan ini adalah diantara sunnah para salaf sejak dahulu. Bahkan Nabi kita Muhammad SAW juga talaqi langsung dengan Jibril alaihissalam, dan itulah yang harus terus kita jaga, tradisi seperti ini, tradisi yang baik, agar Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengannya memuliakan kita, umat Islam. Dan juga khataman seperti ini
di antara sunnah para salaf yang diriwayatkan dari Anas bin Malik, Abdullah bin Mas'ud, ketika ingin khataman mereka radhiyallahu anhum mengajak atau memanggil keluarga kerabatnya agar bisa menghadiri acara seperti ini dengan mengharapkan ya keberkahan dari Al-Quran yang dibacakan dan dari kebaikan-kebaikan yang didapatkan dalam majelis seperti ini. Itu mungkin ya, sedikit pengantar dari proses khataman yang baru saja kita dengarkan. Syukran jazakumullah khair. Duduk sini. Duduk Mas.